السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومساء الخير جميعا. خلوني أقف على الدائرة أول. تخيلوا معي كلكم أنكم موظفين HR أو تشتغلون في الموارد البشرية، وكنتم قاعدين تجهزون المقابلات لشغل وظيفي في الشركة، وكنت أنا أحد هؤلاء المتقدمين، وسألتوني السؤال الاعتيادي: وين تشوفين نفسك بعد 10 سنوات؟ ولا وش خطتك لل5 سنين الجاية؟ وجاوبتكم جواب طويل عريض عن التغيير وانتهاز الفرص. إجابة طويلة بس مجملها فعليا إني بكل بساطة ما أدري. وش الانطباع اللي تكون في أذهانكم عني؟ إني ما عندي هدف، ولا يمكن ما تدري وين الله حاطها. شخصيا الهوس المفرط بأن يكون عندك خطة تفصيلية لكل تفاصيل حياتك هي فكرة أنا ما آمنت فيها ولا عمري حبيتها، رغم أني حاولت أني أعطيها فرصة. أعتقد كلنا عندنا هذه الرغبة الملحة للنجاح، نقع في فخ الخطط التفصيلية طويلة الأمد. أبغى أدخل طب وبتعمق بالهندسة الوراثية، بعدين بكمل مجال أبحاث. هذا كان بيت من قصيدة طويلة أنشأتها وأنا في الثانوي كخطة لحياتي. تدرون إيش تحقق من هالقصيدة أو الخريطة؟ فعليا ولا شيء. اليوم نفس ما عرفني أنا طالبة هندسة برمجيات، حبيت وتعمقت في مجالات جديدة لا تمد للطب بصلة، رغم أن الطب كان شغفي الأول بالثانوي. هذا اللي حملني أني أشارك في الأولمبياد الدولي للأحياء، وحتى أني أحصل شهادات وتوصيات في المجال. طيب دقيقة، وش اللي تغير؟ وش اللي بكل بساطة محى ملامح هذه الخطة؟ هذا السبب وسبب توجسي الشخصي من هذه الخطط الحياتية كامن في 3 نقاط. النقطة الأولى: القولبة على ذات القالب. تخيلوا معي الحياة هذه كلها إنها جزيرة الحياة الاعتباطية، وهذه مفترقات الطرق في هذه الجزيرة تخبي وراها فرص للتعلم والتطوير والتحسين. رغم معرفتك بهذه الحقيقة، إلا أننا في هذه الخريطة ما نزال متشبثين بخريطة، نمشي وين ما تروح، ما نلف يمين، لما تقول لف يمين نمشي على هالخريطة، سواء كان في طرق مزهرة نشوفها، اللافتات كلها ما احنا لمها، احنا بس نتبع هذه الخريطة. خلينا نقول انك صملت ووصلت لكنزك اللي تقود لك هذه الخريطة، صاب بخيبة الأمل. تتوقعون ليش؟ لأنك في خضم هذا الانسياق خلف هذه الخريطة نسيت توقف وتسأل نفسك: هل هذه الخريطة تقود إلى مبتغى الشخص اللي أنت عليه اليوم، أو مبتغى الشخص اللي كنت عليه لما رسمت هذه الخريطة؟ تذكروا أنفسكم قبل 5 سنوات أو حتى 2 اللي ودكم، قبل فترة. احتياجاتكم، رغباتكم، أحلامكم، أهدافكم، تفاصيل حياتكم اليومية، تذكروها زين. هل تعتقدون أنكم ما زلتوا نفس هذا الشخص؟ من غير المحتمل. احتياجاتنا تتغير، أحلامنا تتغير، أولوياتنا تتبدل، حتى تعريفنا للنجاح بحد ذاته يتغير. فكيف نتوقع من هذه الخطط أنها تبقى على حالها؟ وأعتقد في شيء مرة مهم يتغير، هو الحيز المعرفي والاجتماعي اللي نشغله كأشخاص. فالمعطيات اللي عندك اليوم تختلف، وهي أكثر قصوراً مما ستكون عليه بعد فترة من الزمن. هذا الشيء يذكرني بأستاذة لي في المتوسط، أستاذة رياضيات، أنا مرة أحب الرياضيات. فكانت تسوي شيء مرة رهيب. كانت بداية كل حصة قبل تبدأ الدرس تحط لنا مسألة حسابية على السبورة وتقول: بنات كيف تتوقعون ممكن نحل هذا السؤال؟ وإحنا بناء على معرفتنا السابقة نحاول نخلق منهجية طويلة عريضة، نركب أشياء على بعض عشان بس نحل هالمسألة. ناخذ الدرس، تسألنا بنهايته: الحين كيف تتوقعون عرفتوا كيف نحل السؤال؟ وكلنا نجمع أن المنهجية الأولية اللي حطيناها غير محبذة، طويلة وقاصرة. فهالقصة القصيرة اللي قلت لكم إياها، القرارات الحياتية تقابل المسألة اللي حطيتها على السبورة، والخطط اللي بحياتية تقابل المنهجية اللي حطيناها في الأول. فهي قاصرة، عرفنا قصورها لما وصلنا للحدث. وكذلك الحل النهائي الأكثر فاعلية اللي وصلنا له في النهاية هو حل إحنا كأشخاص في الحياة نقدر نوصل له إذا كنا أكثر انفتاحاً لحقيقة أن المعلومات تتوسع يوماً عن يوم، وحيزنا المعرفي يتوسع ويتمدد يوماً عن يوم. السبب الثاني: الفرص الغير متوقعة. للأسف الشديد الخطط لا تملك قدرة تكهنية في توقع الفرص اللي قد تطرأ لك في طريقك.
عرض وظيفي ما كنت متوقعه، أو حتى تخصص جديد ما كنت تدري عنه من الأساس لما رسمت هالخريطة، أو حتى فرصة ما تجي إلا مرة في العمر. وتشبثك بهذه الخريطة اللي رسمتها يقلل من جاهزيتك لانتهاز الفرص، لأن نفس ما شفنا في قصتنا الأولى، عينك على هالخريطة وهالخريطة وبس. فأي فرصة قد تطرأ إليك أنت بسمبلي ما حسبت لها حساب. لذلك أعتقد تقييمنا لهذه الفرص ينبغي أن يكون أقل تشبثاً بالرؤى السابقة وأكثر تزامناً مع الشخص اللي أنت عليه اليوم. ثالثاً، التحيز للذات الحالية أو present self bias، مصطلح كشخة وفانسي وطويل، بس هو يعكس حقيقة أن أدمغتنا بكل بساطة تضع أولوية للحاضر عن المستقبل، وكأننا ننظر لأنفسنا المستقبلية أنها شخص مختلف تماماً، ولا كأنها إحنا بس بزمن ثاني. وهذا اللي يخلينا نسهر الوقت متأخر بالليل ونندم عليه الصباح. وهذا يتوضح من دراسة سواها البروفيسور هال هيرشفيلد في جامعة UCLA. سوى شيء مرة مثير للاهتمام، سأل عدة متطوعين أسئلة عن انطباق صفات معينة على شخصهم الآن وعلى شخصهم في المستقبل، وسوى سكان لأدمغتهم يجاوبون عن هذه الأسئلة. واللي لاحظه أنه لو تشوفون باللون الأبيض، لما كانوا يتكلمون عن الكيرنت سيلف أو أنفسهم الحالية في الزمن الحالي، كان نشاط الدماغ أعلى بمراحل لما كانوا يتكلمون عن أنفسهم في الزمن المستقبل. وكان دماغنا يطفى لما نتكلم عن المستقبل، بكرة خير، بكرة بكون أنجح، أكثر قدرة على إدارة الضغوطات، بكرة بصير سوبر هيرو. ولما تقل هذه الفجوة بين الشخص اللي إحنا عليه اليوم والشخص اللي إحنا نخطط له والشخص المستقبلي هذا، نصاب بخيبة الأمل. ختاماً، أود أن أدعوكم لجزيرتنا، جزيرة الحياة، بس بشرط، وأنتم تحزمون أمتعتكم لا تثقلونها بالخرائط والخطط، إنما الشغف والتطلع للاستكشاف. وخذوا معاكم في رحلتكم هذه بوصلة تساعدكم تتخذون قرارات أكثر تزامناً مع الشخص اللي أنتم عليه اليوم، وتعكس قيمكم وجوهركم الفعلي. شكراً لكم، توصلون بالسلامة ورحلة سعيدة.